Donc, géométrie dans l'espace, ou bien la géométrie spatiale. Donc, la première année, كنا شفنا prisme ضوء، le prisme ضوء، المنشور القائم. في هذا العام كاين جوج ديال لي سوليد غندرسوهم كون فا ايتوديي. كاين لا بيراميد وكاين لو كون دو ريفوليسيون، الهرم والمخروط الدوراني. المهم انا غنراجع معكم لو بريزم ضوء حيت مهم وشكله كيتكرر بزاف في لي زيكزيرسيس. دونك un prisme droit. Définition. Donc un prisme droit est un solide constitué de deux faces identiques parallèles entre elles. Identiques, ça veut dire superposables. قابلة للتطابق. هادو هما اللي غيكونوا لي باز. De forme polygonale على شكل واحد المضلع. Donc que ça soit un triangle, vous laissez ma triangle, ça veut dire qu'on peut avoir un triangle ordinaire ou bien triangle rectangle ou équilatéral ou isocèle. تقدر يكون عندنا مثلث عادي ولا مثلث قائم الزاوية ولا متساوي الأضلاع ولا متساوي الساقين. ou bien un quadrilatère رباعي. وملي تسمع رباعي يعني راه كلشي الحالات الخاصة ديالو. يقدر يكون ان كوادريلاتير اوردينير عادي، واحد الرباعي عادي، ويقدر ثاني يكون ترابيز شي منحرف، باراليلوغرام متوازي الاضلاع، لوزونج معين، ريكتونغ مستطيل وكاري مربع. يقدر يكون بونتاغون خماسي، يكون بونتاغون عادي يعني خماسي عادي، بونتاغون اوردينير، او بيان بونتاغون ريغوليير هو خماسي منتظم. يعني هنا يقدر يكون بحال شي خماسي عادي، يعني يقدر يكون شي حاجه دايره بهذه الطريقه. هذا خماسي عادي حيت عنده 5 ديال الاضلاع 5 كوتي. ويقدر يكون خماسي منتظم بونتاغون ريغوليير. المهم هاد الاضلاع كاملين خاصهم يكونوا متقيسين. هيكزاغون سداسي ولا هيبتاغون زعما 7 ديال لي كوتي 7 كوتي. اوكتاغون 8. انياغون ديكاغون etc. Donc qui constituent les bases du prisme. Donc يكون هاد les deux faces identiques. هادو هما les bases، هما القاعدتين ديال le prisme droit. Il est également constitué de faces latérales rectangulaires toutes perpendiculaires aux bases. وكيتكون أيضا من أوجه جانبية des faces latérales rectangulaires. Donc ils ont des formes rectangulaires عندهم على شكل مستطيلات toutes perpendiculaires aux bases. خاصهم يكونوا متعامدين مع القاعدتين. دوزو لي زيكزامبل. دونك ردوا البال هذا راه سي ان بريزم ضوء، حيت كاين بريزم عادي ou bien prisme oblique. Oblique. Donc, prisme droit, ça veut dire que là, si je prends les bases, si je prends ou si je choisis un prisme droit avec des bases triangulaires, voilà, دايما دوك لي زاريت اللي ما كيبانوش
كنديروهم اون بوانتي. دابا هاد لاغيت غتكون في الخلف. دونك لي باز هما هادو. وهادو اللي في الجوانب لي فاس لاتيرال الأوجه الجانبية. كل واحد فيهم سو لا فورم دان ريكتونغل على شكل واحد المستطيل، حيت حنا كنرسمو اون بيرسبكتيف داكشي اش كيبان لينا هادشي بحال ماشي مستطيلات ولكن هما في الحقيقة مستطيل. دابا هذا سي ان بريزم دروا. بوركوا؟ باسكو لي فاس بعدا لي فاس لاتيرال سون دي ريكتونغلير. toutes les faces latérales sont des rectangles. En plus, les arêtes latérales représentent leur longueur, c'est la hauteur. الطول ديال هاد الخطوط راه هو الارتفاع ديال لو بريزم دروا. واصلا راه كيكونوا كاملهم ايزوميتريك. ولا سقطي هاد لي si on projette orthogonalement les sommets de la base supérieure, on va trouver les sommets de la base inférieure. إلا سقطي الرؤوس ديال القاعدة العليا بطريقة عمودية على المستوى اللي موضوع عليه البريزم دروا، نقولوا نفترض موضوع على واحد غنحصلوا على la base inférieure. Par contre, si on a un prisme oblique, ماشي ضروري. un prisme oblique يقدر يكون بهذا الشكل، تكون لا باز سوبيريور بهذه الطريقة، يكون هو داكشي ما كنصعدوش بطريقة عمودية وإنما كنطلعو بطريقة مائلة. يعني إلا سقطنا si on projette هاد لي سومي ديال لا باز سوبيريور ما نخرجوش في لي سومي ديال تقدرش عاد تخرج ولكن الأغلبية ما غي. ولي فاس لاتيرال ما كيكونوش كاملهم دي ريكتونغ، كيكونوا شاعدين فيهم سو لا فورم دان باراليلوغرام. واخا ندوزو لي زيكزومبل. ولا ميم شوز بوغ ان سيلندر اسطوانه كاينه ثاني سيلندر دروا وكاين سيلندر اوبليك. اصلا حنا بحكتي كنستعملو بكثره بريزم دروا وسيلندر دروا لواحد الدرجه اننا وصلنا لواحد الدرجه اننا كنقول غير بريزم راه كنقصدو بريزم دروا، ولا الا قلتي سيلندر راه كتقصد سيلندر دروا ماشي سيلندر اوبليك. دوزو لي زيكزومبل. دونك هنا عندنا واحد ان بريزم دروا avec des bases triangulaires. Par contre, ici, on a un prisme droit avec des bases qui sont sous la forme d'un rectangle. Des bases qui sont des rectangles. Donc, هذا كيتسمى un parallélépipède. Donc, un parallélépipède rectangle. Ou là, un pavé droit. Ben, c'est un prisme droit qui connaît les bases sous la forme d'un rectangle.
كنقولوا soit un parallélépipède rectangle ou bien un pavé droit. هنا نحاولوا on va faire un bilan de toutes les propriétés de chaque prisme droit. غندير واحد الجر كلشي المعلومات الخاصة بكل موضوع. غنصغر شوية الصور. بالنسبة بعدا le nom, si on veut nommer un prisme droit, كنبداو بهاد الطريقة. دونك هنا هاد لو بريزم غنسميوه كتبدا واحد البوان في شي باز que ça soit la base inférieure ou bien la base supérieure. بحال هنا بديت j'ai choisi de commencer par le point A. D'abord اللي بديتي le point A, هنا tu vas choisir de tourner dans un sens. Que ce soit le sens des aiguilles d'une montre ou bien le sens inverse. يدور في المنحى ديال عقارب الساعة، منحى دوران عقارب الساعة ولا العكس اللي بغيتي. المهم أنا ندور في عكس منحى دوران عقارب الساعة dans le sens inverse du sens de rotation des aiguilles d'une montre. Donc غنقولو A B C. Donc درنا في هاد لو sens. دونك الفيلة اللي قالت لي الصوت كيتقطع، واش باقي الصوت مزيان؟ شي واحد يجاوبني واش الصوت كتسمعو مزيان الصوت؟ أستاذ كنسمعو. دونك نكمل. دونك هنايا A B C. داكشي علاش بديت دير A B C. دابا ملي تكمل هنا فين دابا بحال كنتي هنا في الاول كيكون عندك لو شوا، ولكن من بعد تما خاصك تحترم دوك لي شوا اللي كنتي درتي في الاول. يعني فاش بغيت تكمل في التسميه خاصك تنزل ديك البوين باش بديتي في الفوق. يعني بديتي بأ يعني لتحت خاصك تبدا بالدي وتكمل وتدور في لو ميم سونس، دور تاني في نفس المنحى. وهنا غنقولوا دي او اف دي او اف. لا ميم شوز ايسي. دونك هنا راه ماشي هادي، راه كاين بزاف ديال الاسماء ديال هاد واخا شي واحد فيكم يعطيني ان اوتر نو بور سو بريزم دروا، شي اسم اخر. الا بغيتي اسم اخر بدا انت من شي نقطه مختلفه. تقدر تبدا ماشي دائما تبدا بلا باز سوبيريور، تقدر تبدا بلا باز انفيريور. شي واحد يعطيني شي ان اوتر نو فالابل بور. يلا امي. سي بي ا اف او دي. بي ا سي. سير كملي. سي بي ا اف او دي. سي بي ا اف او دي. صحيح. شي اسم اخر. يلا الفيلين. بي سي ا او اف دي. بي سي ا او اف دي. صحيح مزيان. دونك هنا راه كاينين بزاف ديال لي نون، دونك الا بديتي تجبدهم راه يكونوا شويه كثار. دونك ندوزو لهذا. دونك لا ميم شوز ايسي. هنا تاني اختاريت باش المهم هنا انا كنحاول شويه بحال كنتي كنمشي بلا الفاب. دونك هنا بديت بأ ودرت في هاد لو سونس. وغنقول ا بي سي دي او اف جي اش. واخا نعاود لي بوين الا ما كانوش كيبانوا لكم مزيان.
دونك هادو هما لي باز. ها نلونو. Donc, on a nombre des sommets. Combien de sommets on a dans le premier prisme droit? شي واحد يجاوب. شحال من sommets زعما شحال من رأس؟ يلا بيبان. On a six sommets. 6 sommets. C'est bien. Les arêtes. يلا شخص آخر. Les arêtes. Filali. On a neuf arêtes. 9 arêtes, oui. Pour les arêtes latérales, combien on a d'arêtes latérales? شحال من حرف جانبي؟ دونك هادو الأحرف بالعربية. حيت دابا فاش كتكون خدام في لا جيومتري دون لو بلان في الهندسة في المستوى الهندسة المستوية كتقول لي كوطي الأضلاع، ولكن ملي كدوز لا جيومتري دون ليسباس كنقولوا لي زاغي. دونك هنا الحروف. الا كنتي غتهضر بحال على غير تريون قول لي كوطي، ولكن الا كنتي غتهضر على ان سوليد واحد المجسم خاصك تقول لي زاغيت. شحال من اغيت لاتيرال؟ يلا بيبان. On a trois arêtes latérales. دونك 3 زاغيت لاتيرال. دونك 3. وهاد لي 3 زاغيت لاتيرال راه سون ايزوميتريك، راه كاملهم متقايسين. انا غندير جو في كودي ليغاليتي دو تو سي ديستانس. واش كيبان لكم مزيان؟ وانما راه هاد الخط هذا راه متقطع، هذا اللي نازل حيت ما غيكونش كيبان. دائما دوك اللي تخيلوا انه هاد لو سوليد اللي فورمي بار اون ماتيير اوباك، شي ماده ما كتخليش لا لوميير تمر، الاشعه الضوئيه، راه ما غيبانش لينا هاد لي زاغيت ما غيكونش كيبانوا، هما اللي كنديرهم بخطوط متقاطعه اون بوينتي. دونك هاد لي زاغيت لاتيرال هما اللي كل واحد فيهم راه كيمثل لا hauteur ديال لو بريزم دروا. دونك لي فاس، combien de faces on a dans ce prisme droit؟ شحال العدد ديال الاوجه؟ فيلالي. 5 faces. دونك 5 faces وي. واخا نحسب الا كاين فيكم شي واحد ما دونك لي سومي باينين حيت هما لي بوين ياك. دونك كاين سعود. دونك قلنا في لي زاريت اون 9. دونك انا غنبدا نحسب. ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لي زاريت لاتيرال باينين هما اللي كندرت لهم هاد لي زوميتري، هاد لو سامبول دي زوميتري. هنا لي فاس، لو نومبر دي فاس واخا كاينين عندنا دو باز ياك، راه لي باز راه سون دي فاس. دونك هنا بعدا دو باز. دونك parmi ces 5 faces on a 2 bases. دونك عندنا 2 باز و لي فاس لاتيرال اللي حسبتهم كاين واحد الفاس اون فاس معنا مقابل معنا هو هذا اللي هذا الغيكتونغل هذا اللي سميتو ا بي او دي. كاين واحد جنب هنايا
اوكي جنب هنايا سميتو بي سي اف او بي سي اف او وكاين واحد واحد الوجه جانبي سميتو ا سي اف دي دونك ثلاثه الاوجه جانبيه وقاعدتين دونك 3 فاس لاتérales هنا 3 faces latérales et 2 bases. Donc en total, on a 5 faces. On passe à l'autre prisme droit, le pavé droit. غنكتبهم غير باش نسربو شويه. Donc هنا nombre des sommets, on a 8. 12 arêtes. Les arêtes latérales, 4. Les faces, on a 6. 2 bases. Et les faces latérales, on a 4. Donc, propriété. Maintenant, on va voir comment on va calculer les surfaces d'un prisme droit. Les surfaces et le volet. J'ai dit les surfaces car on a plusieurs types de surfaces. Alors, on commence par l'air latéral. En réalité, je dois dire l'air, une aire. Donc, المهم هي في العربيه كنقول مساحه ما عندهاش ولكن هنا كنقولوا سيرفاس علاش كنقولوا لير اما السيرفاس بحال كي هو الشكل الهندسي والقياس ديالو هو لير بحال الا قلتي السيغمون الا عندك واحد لو سيغمون بحال هاد لي بون هما ا بي دابا لو سيغمون غتسميه لو سيغمون ا بي دير لي كروشي دابا الا درتي لي كروشي راك كتقصد الشكل الهندسي لا فيغور جيومتريك ياك ولكن ملي كتقول لينا ملي كتكتب ا بي بهاد الطريقه فقط هادي راه لا ديستونس ا بي هي القياس ديال هاد لو سيغمون دابا الشكل الهندسي هو هو القطعه ا بي هو لو سيغمون ا بي ولكن بحكتي لا ميزور دو سو سيغمون سي لا ديستونس ا بي دونك لا ديستونس هي عدد هذا سي ان نومبر يعني بحكتي هي القياس غتعبر بالمسطره وتشوف لا ديستونس entre A et B. D'abord la même chose ici pour la surface et l'air. D'abord نقدر نجي ونقول لك عندنا واحد لا سيرفاس دايره بهذه الطريقه. المهم مشات بحال واحد السيلندر مشات حتى بغات تسد ولكن باقي واحد شويه الفراغ هنا مفتوحه من الفوق ومن التحت. دابا هنا بغينا دابا هاد لا سيرفاس الشكل الهندسي هو هاد لا سيرفاس هادي سي اون سيرفاس فهمتوا هادي هي سي اون سيرفاس ça veut dire que c'est une figure géométrique دابا الا قلت لك سي كوا l'air de cette surface راه كنسولك على القياس ديالها زعما شحال الا عبرنا بشي وحده ديال هكا ديال واش المتر بالمتر مربع ولا المتر كاري ولا السنتيمتر كاري شحال القياس ديالها غير هو بحال انا بيز دو لونغاج لواحد الدرجه اننا ولينا كنخلطوا بيناتهم كنقولوا عوض ما نقولوا ار كنقولوا سيرفاس ولكن احنا فاهمين شنو عارفين اش كنقصدوا دونك l'air latéral donc pour calculer l'air latéral il suffit de multiplier le périmètre de la base محيط القاعده
par la hauteur du prisme, la hauteur de prisme. دونك كنضربوا المحيط ديال القاعده في الارتفاع ديال الموشور القائم. دونك الا كان عندنا بحال هكا واحد البريزم مدور بهذه الطريقه، دونك الا بغيتي لاغ لاتيرال المساحه الجانبيه، يعني هي المساحه الجانبيه هي بحال قلتي لا الصوم ديال لاغ ديال ولا لا سيرفاس ديال كلشي هاد لي ريكتونغل اللي كاينين في الجناب حتى داك اللي في الخلف. كاين تقدر تحسب كل مستطيل chaque on peut calculer la surface de chaque rectangle et à la fin on va additionner toutes ces surfaces pour trouver la surface latérale ou bien l'aire latérale du prisme droit. Ou bien on peut prendre نشدو le périmètre ديال la base, n'importe quelle base, que ce soit la base supérieure ou bien la base inférieure, et on كتحسب المحيط ديال هاد القاعده كتضرب et on multiplie par la hauteur ارتفاع. Pour l'aire totale كنقولو حتى السوبرفيسي. دونك l'aire totale هي المساحه الكليه. دابا هنا غتكون انت المهم يا حسبتي l'aire لاتيرال، دونك l'aire totale كتشد l'aire latérale وكتجمع مع 2 fois l'aire de la base. Pourquoi? Parce qu'on a deux bases. عندنا جوج ديال القاعدتين، يعني خاصك تضرب في جوج، ما تنساش تضرب في هاد جوج. Donc on a, si on remplace l'aire latérale par son expression, donc on va trouver P fois H plus 2 fois l'aire de la base. Pour le volume, il suffit de multiplier l'aire de la base par la hauteur. يكفي انك تضرب الى بغيتي تحسب الحجم، كتشد مساحة القاعدة كتضربها في ارتفاع. Donc هنا exemple. Donc calculer l'aire totale et le volume du pavé droit A, B, C, D, E, F, G, H dans les exemples précédents. Donc طلبنا نحسبوا الحجم والمساحة، المهم المساحة الكلية والحجم ديال هاد الموشور القائم اللي كنا شفنا قبل. المهم هنا on doit avoir on a besoin de quelques données. donc عطاونا هاد les distances غنستعملهم. Donne-moi les dimensions de ce pavé droit, de ce prisme droit. دونك باقي 8 دقائق، نحاول نجاوب بسرعة. نرجع للورقة الأولى. Donc قالوا في AB la distance AB هنايا 10. واخا اجيو بعدا نحددو شكون هما المسافات اللي متساويين. دونك قلت لكم لي زاريت لاتيرال سون ايزوميتريك. علاش؟ حيت كاملهم كيساويو الارتفاع، car tous ces arêtes latérales sont égales à la hauteur. عندنا تاني puisque les bases sont des rectangles, donc puisque les bases sont superposables, ça veut dire que يكون تساوي حتى
يكون بحال في يعني الا عطيتك غير ا بي راه بحال اللي عطيتك دي سي وعطيتك او اف وعطيتك جي اش. نكتبوا لي دوني دونك هنايا 5 متر بي سي 3 متر ا او يعني اش دونك اش 10 متر. واخا نجاوب في هاد المكان. دونك نبداو بلا سيرفاس بلاغ ou bien l'air latéral. Donc l'air latéral, c'est le périmètre de la base fois la hauteur. Donc نحسبوا هذا المحيط ديال هاد القاعدة ولا هادي بحال. Donc هنا المحيط le périmètre d'un rectangle. Donc c'est donc إلا سمينا بهاكا واخا غيكون عندنا هو 2 facteurs AB, la distance AB plus la distance BC. هذا هو البيريمتر. كتجمع هاد المسافة مع هاد المسافة وكتضرب في جوج لأن أصلا هاد المسافة راه معاودة جوج مرات وهادي تا هي جوج مرات فوا. ولكن ما نساوش نضربو في لا اوتور اللي هي في هاد الحالة غتكون اللي هي نيت ا او. نقدر نكتب ا او او ليو ديكريغ اش جو بو écrire ا او. حيت هنا ملي كيكون عندك ان ريكتونغل باش نشرح غير هادي ديال لو بيريمتر علاش كتبت ملي كيكون عندك ان ريكتونغل بحال كنقولو لي ديمونسيون ديالو كاين grand L petit l هكا la longueur c'est L et la largeur c'est petit l. Donc le périmètre ديالو كيكون هو 2 facteur L grand L plus petit l. نكملو دونك هنا الحساب. هنا غيكون عندنا 5 المهم هنا ما غنكتب لونيتي تاع الاخر plus 3 fois 10. Donc هنا 5 plus 3 c'est 8 8 fois 2 c'est 16 fois 10 donc 160 mètres carrés. Donc c'est l'air latéral. من بعد غندوزو دابا l'air total. قبل غنمشي نحسب l'air de la base حيت عارف واش غنحتاجها. l'air de la base نديرو بيتي بار باش ما تدخلش ليا مع البوان بي. دونك هنا l'air ديال هنا ساهل غتشد غير ا بي la longueur fois la largeur donc AB fois BC. Donc 5 fois 3 donc c'est 15 mètres au carré. Donc il a بغينا l'air total. Donc قلنا غنشدو l'air latéral نزيدو ليه 2 fois l'air de la base يعني غيكون عندنا 160 plus 2 fois 15 غتعطينا 30 يعني 190 mètres carrés. Donc l'air total. ندوزو دابا الفوليوم. Pour le volume غيكون عندنا الفوليوم قلنا كنشدو l'air de la base كنضربوها في la hauteur. L'air de la base c'est 15 donc fois 10 ça veut dire 150 mètres au cube. هذا غيكون بالمتر كاري هذا بالمتر وإلا تضرب داك المتر كاري في المتر يعطينا المتر أو كيوب. دونك باقي 2 دقايق. دابا كملنا هاد لابارتي ديال لو بريزم ضوا. غنوريكم واحد ليماج.
ولا قبل غنوريكم واحد اللوجيسيال غيكون فيه دونك لاحظوا هنا عندنا واحد un prisme droit triangulaire. Triangulaire, ça veut dire que ces deux bases sont des triangles. المهم حاولت ندير لي باز الفوق والتحت باش يبان لكم. شوفوا هاد المرة شي واحد يكون عنده 4 ديال لي كوت. المهم هنا هذا ماشي هذا تريونغل او لي باز ديالو سون دي تريونغل ايكويلاتيرال ياك. ناخذ شي واحد اللي يكون لي باز ديالو سون دي كوادريلاتير على ما اظن واش كاري على ما اظن انا. باقي دقيقة واحدة. اختاروا بحال سي كوتي. دونك غنحبسو الى كمل الوقت راه غنعاودو نبداو تاني واحد 10 دقائق وغنعاودو نبداو تاني. هنا 10:47 ياك تقريبا غنبداو مع ديك مع 11 بيلا غنعاودو نبداو. هنا راه بإمكانك تحدد كاع العدد اللي بغيتي، هكا الا قلتي بغيتي